ركزوا لي على هذا كيف نايم، damn. وشوفوا لي شوفوا لي هذا شكله شو، اقسم بالله شيء غريب عجيب. شوفوا لي كمان الثلاجة معنا. صراحة يا شباب يعني هاي اللعبة واحد لازم يلعبها لما يكون فايق ورايق، ولا معلم فايق ورايق ولا نلعب هاي اللعبة يا شباب. حتى قهوتي جاهزة، تفضلوا جهزوا قهوتكم انتم كمان حبيبي والله، او جهزوا شيء ثاني نشربوا شباب، لانه انا رح نجرب العب هاللعبة يا شباب. هي لعبة غبية، نجرب هالنوع من النوع الالعاب، نجرب يعني هيك يعني ما اعرف، بس ولكن يعني انا صراحة انا ما كنت يعني ما اعرف شو بدي اقول لكم. المهم خلينا باختصار ونقول بسم الله ونشوف هاللعبة، الشيء الحلو بهاللعبة بعربية يعني رح نشوف. okay هات لنشوف. او عم بيقول لك خذ المرحلة الأولى لنبدأ النهاية. okay الظاهر في مرحلة 2. okay في اكثر من مرحلة، تمام ماشي. خلينا نبلش المرحلة 0 هون نبدأ نشوف مرحلة شو هذا ماله هذا. ايه بلشنا معلم، ايه ما بدي يا اخي بلش. الو ايه صح هون. okay هات لنشوف اعلان ديم. اخ ساعدوني وطلعوا التوست، طلعوا وين يا وينه هذا؟ okay. ساعدوني وطلعوا التوست، طلعوا التوست. اخ خلص طلع. الله الحمد لله كان قاعد على قلبي. كل مرة بالعتمة حدا بيختفي عندي، كل مرة بالعتمة حدا بيختفي عندي. طيب مين راح؟ مين راح؟ مين اللي راح؟ ثواني وين كان؟ ازرق صح؟ ذاكرة سمكة عندكم ها؟ لا ما loser. اكلناها. يلا يا جماعة أنا بنط إذا في شيء. okay لازم نط، ايوه ثواني. okay لازم امشي، انا ماني مظبط الكبسة. يا ربي أخيرا رح يكون عندي وقت أتعلم موسيقى. أما loser. loser والله loser معلم. ثواني شوي. طلعوا الغسيل الملون فات جوا بالغلط. ثواني شوي. الملون، ثواني الملون هذا هو؟ طب كيف بدي اطلع الالوان والغسالات جوا ولا شو راح نشيل يعني؟ okay ثواني بسرعة بسرعة بسرعة. يا كمان غسلي على الزبالة. أما loser. والله خسرنا يا جماعة. ايش هو؟ يلا نعيدها تاني بس أحسن المرة دي. ليه يا شيخ؟ مرة ثانية طلعنا التوست. ايوه. الحمد لله كان قاعد على قلبي. okay خلصني. نطوا باليمين واضربوا باليسار. اصبر نط باليمين. دي كانت بومبا جامدة. ظبط الكبسات. أما loser. يا اخي damn. ميرسي. شوف هي شوف هي. ايوه ايوه هي. okay شو عم تعملوا؟ أما loser. بدون زجاج بجرح مشاعري. بحكي مشاعرك انا. okay okay بدون زجاج. okay اسطورة انا. ايوه لا فيش مثل سعادة الشفط. اقسم بالله مو طبيعي. الجو حار، تشغل المكيف. ايه يلا من الى اللقاء يا اصدقاء. أما loser. اصبر شوي. okay ها يلا معيد من اول وجديد. ان شاء الله عن نتخطى هالمرحلة ان شاء الله اليوم. okay اللي بعده. ايوه يلا. okay انا بنط اذا في شيء. كيف بتنط؟ ايوه زبطت الكبسات يا شباب. الله عليك. امشي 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 امشي. الله قطع الشوارع. والله طلبت قطعت الموزة. اللي بعده. كل مرة بالعتمة حدا بيختفي عندي. ايوه تركيز تركيز تركيز. هذاك هو. طيب مين راح؟ اصبر اصبر اصبر، هذا هو. ايوه yes. لكن اما nice. okay اللي بعده، يلا قربنا قربنا. نطوا باليمين واضربوا باليسار. نط باليمين واضرب باليسار. ايوه نط. اوه ايه القرف ده؟ بومبا جامدة. بومبا جامدة. قربنا القلب معلم، يلا راح ان شاء الله راح نخطي المرحلة. الحنفية بس ميرسي. مي. بس يا زلمة. ايوه شو عم تعملوا؟ ايش فيك انت يا اخي؟ ماله هذا؟ دوخني اقسم بالله. بدون زجاج. إيه انت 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 مشاعرك انت مهمة كثير عندي. okay مشاعره معلم بدون زجاج بجرح مشاعره. فيش مثل سعادة الشفط. اقسم بالله شو مو طبيعي. الله nice، تمت العملية بنجاح يا شباب وتخطينا المرحلة الأولى. ثواني نشوف شو عم يقول. كويس لأنكم حتحتاجوا تكسبوا المرحلة الحالية. بتدوسوا على الساعة بتديلكم فرصة تانية. وبقدم لكم لوحة الجوائز، بترموا الحجر وبتاخدوا power ups وقطع نقدية وأنواع قلوب جديدة. الله، تستنوا إيه؟ الرمية الأولى على حسابي. okay رمية مجانية معلم، خلينا مجاني معلم، خلينا مجاني خلاص، خليها على حسابك معلم. okay اخذت، انا ربحت ساعة احصل على فرصة اخرى للفوز. لا خلاص معلم كفو، شكرا ما بدنا معلم، خلص وحدة بتكفي الحمد لله. okay اللي بعده، هلا هيك حطينا المرحلة الاولى. اوافق تمام، شيب اللوز. المرحلة الاولى طبعا هون في لعبة جديدة كمان. okay لازم نشوف المرحلة الثانية. okay المرحلة الثانية شو وضع معلم؟ جزء من الحزمة لازم تشتريها ولا شلون؟ اصبر شوي. okay هون في شيء ثاني، فلافل زيكو عم يقول لك. ممكن نحاول تاني. okay جولة اخرى نشوف. حاسس اني لازم اجيب ال score العالي. okay هات لنجرب معلم. ممكن نحاول تاني. لا حول ولا قوة الا بالله، شو نحاول يا اخي؟ okay نجرب هاللعبة هي. ممكن نحاول تاني. يا اخي شو عم بيصير هون؟ ليش عم بضرب لك هذا خشب damn. okay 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 لازم نعمل هيك، انا كنت فهمان غلط. ممكن نحاول تاني. okay يلا هات لنشوف. ايوه يا معلم، ايوه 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 ايوه، الله عليك. ممكن نحاول تاني. damn. okay صاحبنا اعطينا رقم قياسي جديد تمام. okay هالمرة نشوف معلم اخر محاولة يا شباب، لنشوف ال score العالي ان شاء الله. okay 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 هالمرة خالص. لا ايوه الو. ممكن نحاول تاني. يا ربي يا شباب ترى والله صعب ماشي، يعني صار في صعوبة ها. okay okay خلاص معلم، يكفي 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 للان، يكفي لليوم، يكفي يكفي، تسلينا منيح. okay نجرب محاولة اخرى مع هالطريقة. هي النطوطة يا شباب، نشوف النطوطة هاي. لا شو عم بيصير معي انا؟ شو عم بيصير؟ شو عم بيصير معي انا يا جماعة؟ okay مرة ثانية يا شباب، شيل الحلو علي. وجبة الغبار. وجبة الغبار. ايوه ايوه يلا يلا روح كل روح كل روح كل روح كل. وجبة الغبار عم يقول لك. شو كان بدي الدنيا غير شوية غبار؟ اقسم بالله يا ربي ولا بس. في حدا بيخاف من العتمة. حدا بيخاف من العتمة. okay في اكثر واحد، واحد اثنين ثلاثة، لازم نركز. بتأمل متذكرين. والله نسيت. هذا شكله. شكرا. هذا هو. لقيته لعيونك. okay نجرب المرحلة هاي صراحة. من الحنفية بس. merci merci تفضل. اي خلص ابو الشباب، خلص لا تعصب. حطونا على جنب عشان اول ما تجي عبي. يا جماعة نعبي المي. خسرنا. damn انتهت القصة. بس احسن المرة. لا لا المرحلة لا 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 خلص انتهت القصة مثل ما مكتوب عنا فوق يا طيبين. so حبايبي الكرام ان شاء الله استمتعتوا معنا بهذا المقطع الخفيف اللطيف. صراحة اللعبة شوي ممتعة بس، ولكن نشوف اذا عجبتكم تحبوا نكمل فيها اكتبوا بالتعليقات، وبشوفكم على خير. بتمنى لكم يوم سعيد. تشاو تشاو.